فالآن نرجو من سماحة الشيخ القاري محمد ياسر السرايا حفظه الله تعالى من جمهورية مصر فليتفضل وليرح أرواحنا بتلاوة القرآن الكريم بصوته العذب. فضيلة الشيخ القاري محمد ياسر السرايا حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا
شيء فصلناه تفصيلا
وكل شيء فصلناه تفصيلا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا وجعلنا الليل فمحونا
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه حقا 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 ومن ضل فإنما يضل عليه ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا بسم الله من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليه ولا تزر وازرة وزر أخرى وما معذبين حتى نبعث بسم الله الرحمن وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين الله رب العالمين
صدق الله